الفنان خالد سامي يدخل في غيبوبة. تعرف على أغرب تكريم لامرأة في السعودية. قمصان نوم تثير جدلا في السعودية. السعودية تشن هجوما كاسحا على إيران. رسالة عاجلة من سلطان عمان للملك سلمان. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة جديدة. نرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وتحفيزنا بعمل لايك للفيديو. ننتقل الآن من العناوين إلى تفاصيل النشرة. دخل الفنان السعودي خالد سامي في غيبوبة، حيث يرقد في العناية المركزة بإحدى المستشفيات في مدينة الرياض بالمملكة العربية السعودية، وذلك إثر تطورات في وضعه الصحي بعد إجرائه عملية زراعة كبد. وقالت عائدة العتيبي زوجة خالد سامي في تغريدة عبر حسابها في موقع تويتر للمحبين والأوفياء ولكل من سأل عن وضع خالد سامي: ما زال في العناية ولم يفق من الغيبوبة إلى الآن. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه ويشفي كل مريض. ودخل الفنان السعودي خالد سامي المستشفى بعد تعرضه لانتكاسة صحية مفاجئة، حيث أكدت زوجته أن حالته الصحية حرجة، وذلك وفقا لما نقلت عنها وسائل إعلام محلية. والفنان خالد سامي من أبرز نجوم الدراما والتلفزيون في السعودية، وله حضور لافت في عدة أعمال بارزة، من بينها السلسلة الشهيرة طاش مطاش وشباب البومب، بجانب مشاركته في عدد من الأعمال الدرامية المصرية. حصدت سيدة سعودية تدعى دلال العنزي أم فيصل العديد من التكريمات الرسمية من الجهات الحكومية نظرا لخدماتها التي تقدمها في سبيل الإبلاغ عن المخالفين للإجراءات الحكومية في ظل تفشي وباء كورونا. وكرمت جمعية البر بالمنطقة الشرقية السعودية أم فيصل، وذلك بعد تقديمها 100 بلاغ عن المخالفين للإجراءات الاحترازية المفروضة بسبب جائحة كورونا، والإبلاغ عن 5 بقالات قريبة من منطقة سكنها خالفت الإجراءات. وبحسب صحيفة سبق المحلية، فقد جاء تكريم العنزي نظرا لدورها التطوعي في برامج وأنشطة الجمعية وتعاونها مع قطاعات الدولة كافة في البلاغات عن مخالفات. وقالت أم فيصل إنها قامت بتقديم 100 بلاغ عن المخالفين للإجراءات الاحترازية وإبلاغ أمانة المنطقة الشرقية عن 5 بقالات قريبة من محل سكنها كانت مخالفة للإجراءات الاحترازية ولم تلتزم بالتباعد الاجتماعي وأجهزة قياس الحرارة. وأكدت أن أمانة المنطقة استجابت فورا لبلاغاتها وقامت بإغلاق المؤسسات المعنية لحين التزامها وتطبيقها للإجراءات الوقائية من فيروس كورونا. كما حصلت دلال العنزي على لقب صديقة المياه من الإدارة العامة لخدمات المياه بالمنطقة الشرقية نظرا لبلاغاتها فيما يخص أعمال إدارة المياه بالمنطقة. وقام أمين المنطقة الشرقية المهندس فهد الجبير بتكريم أم فيصل ولقبتها الأمانة بصديقة الأمانة، فيما لقبتها جمعية البر بسفيرة العمل التطوعي وسوبر دلال نظرا لدورها الكبير في العديد من البرامج والمبادرات. استنفرت الأجهزة الأمنية في المملكة العربية السعودية لمواجهة ظاهرة ارتداء قمصان النوم في الشوارع والأماكن العامة. وقالت الشرطة السعودية إنها حررت مخالفات على عدد من الشباب كانوا يرتدون قمصان نوم في أماكن عامة بتهمة مخالفة لائحة الذوق العام في المملكة. ونشر حساب الداخلية على سناب مقطع فيديو يظهر توقيف رجل أمن عددا من الشباب بمخالفات، وهي عبارة عن ارتداء قمصان النوم في الأماكن العامة وعدم ارتداء الكمامات لتغطية الفم والأنف. وبحسب المقطع وجه رجل الأمن نصائح لهؤلاء الشباب بضرورة احترام الأماكن العامة وارتداء الكمامات من أجل سلامتهم وسلامة الآخرين. وكانت السلطات السعودية فرضت لائحة جديدة أسمتها لائحة الذوق العام في سبتمبر 2019، حددت فيها مخالفات يعاقب مرتكبها، أهمها ارتداء الملابس غير اللائقة في الأماكن العامة أو الملابس الداخلية وثياب النوم
أو تلك التي تحمل عبارات أو صورا أو أشكالا تخدش الحياء. وحددت لائحة الذوق العام 19 مخالفة يعاقب مرتكبها بغرامات مالية أقلها 50 ريال وأعلاها 3000 ريال. شنت المملكة العربية السعودية هجوما لاذعا على إيران متهمة إياها بتعطيل جهود الحل السياسي في سوريا. وخلال مؤتمر صحفي عقده مع نظيره الروسي سيرغي لافروف، أكد وزير الخارجية السعودي فيصل بن فرحان أنه يتوجب إزاحة التدخلات المستمرة لإيران في سوريا. وأضاف أن إيران تسعى لتعطيل الوصول لحلول حقيقية تخدم مصالح الشعب السوري، مضيفا أن بلاده تدعم الجهود الرامية لحل الأزمة السورية سياسيا. وأشار الوزير السعودي إلى أن الرياض تدعم اللجنة الدستورية وإيجاد دستور للبلاد لإعادة إرساء الاستقرار والخروج من الحرب. وتشهد العلاقة بين السعودية وإيران توترا مستمرا في ظل دعم إيران لذراعها جماعة الحوثي في اليمن لضرب المصالح السعودية، علاوة عن إمدادها بالصواريخ البالستية التي يتم استهداف الأراضي السعودية بواسطتها. وجه سلطان عمان هيثم بن طارق رسالة عاجلة إلى الملك سلمان بن عبد العزيز في أول تحرك عقب حادث أليم هز المملكة. وذكرت وسائل إعلام عمانية أن السلطان هيثم بعث برقية تعزية ومواساة إلى الملك سلمان بن عبد العزيز في وفاة الأمير خالد بن عبد الله بن عبد الرحمن آل سعود. وتضمنت برقية السلطان هيثم خالص تعازيه وصادق مواساته، داعيا المولى القدير أن يتغمد الفقيد بواسع رحمته ويسكنه فسيح جناته ويلهم سموه وكافة أفراد أسرته الصبر والسلوان. وأعلن الديوان الملكي السعودي وفاة الأمير خالد بن عبد الله بن عبد الرحمن آل سعود. وذكر البيان أن الصلاة ستقام على الفقيدة في مدينة الرياض يوم الخميس، والأمير الراحل ابن أخ الملك عبد العزيز وزوج أخت الملك سلمان الجوهرة بنت عبد العزيز، وهو رجل أعمال ومالك ومؤسس مجموعة شبكات أوربت الإعلامية المعروفة. ويعد الأمير خالد بن عبد الله بن عبد الرحمن آل سعود من أعرق ملاك الخيول الأصيلة في العالم، ويملك مزارع غودمونت العريقة في المملكة المتحدة، ويعد من أثرى مربي الخيول الأصيلة في العالم. بلغ عدد المستفيدين المستوفين لمعايير الاستحقاق في الدفعة 38 نحو 10.7 ملايين مستفيد. وأودع برنامج حساب المواطن 1.9 مليار ريال مخصص للمستفيدين المكتملة طلباتهم. وذكرت ذلك صحيفة الاقتصادية مشيرة إلى أن إجمالي التعويضات المدفوعة بأثر رجعي عن الدفعة السابقة هي 15 مليون ريال، ولافتة إلى أن إجمالي ما دفعه البرنامج للمستفيدين منذ انطلاقته بلغ 88 مليار ريال، منها 653 مليون ريال تعويضات عن دفعات سابقة. ولفتت الصحيفة إلى قول سلطان القحطاني المتحدث الرسمي لبرنامج حساب المواطن 78% من المستفيدين تحصلوا على الدعم في هذه الدفعة، وبلغ متوسط دعم الأسرة الواحدة 1047 ريالا. وأضاف بلغ عدد أرباب الأسر 2.1 مليون رب أسرة بنسبة 92%، بينما بلغ عدد التابعين 4.8 ملايين مستفيد، في حين بلغ عدد المستقلين المستوفين لمعايير الاستحقاق 185 ألف مستفيد، مشكلين 8% من إجمالي المستفيدين الرئيسيين. وأوضح القحطاني أن نسبة أرباب الأسر بلغت 93%، أما ربات الأسر فقد بلغت نسبتهن 7%، وبلغت نسبة الإناث المستقلات 43%.
وتابع: شكل الذكور المستقلين 57%، وحصل 86% من إجمالي المستقلين على الاستحقاق الكامل، بينما حصل 14% على الاستحقاق الجزئي والأدنى. عزيزي متابع قناة السعودية اليوم، هل تؤيد شن حرب على إيران؟ شاركنا برأيك في خانة التعليقات.